السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال على الموقع www.exomarok.com. اليوم غادي نشوفوا لو كوردوني سيلندريك. الحصة الفايتة شفنا كوردوني كارتيزيان عفوا. اليوم غادي نشوفوا كوردوني سيلندريك. في هذا الكوردوني سيلندريك كنشوفوا كيفاش اننا ندرسوا الحركة ديال ان بوان ام lorsque utilise le mouvement de une rotation de un point M ou tourne avec l'axe. يعني الا بغينا ندرسوا واحد المسافه بغينا ندرسوا واحد الحركه ديال واحد البوان ام اللي كدور على واحد لاكس، خاصنا نعتمدوا على واحد 3 بارامتر. هاد 3 بارامتر هما اللي غادي يسهلوا علينا الدراسه ديال هاد البوان ام. سي بيان، هاد 3 بارامتر ضروريين خاصك تعرفهم. الوغ اول حاجه وهي غو، خاصنا نعرفوا شكون هي غو. ثاني حاجه خاصنا نعرفوا شكون هي تيتا. ثالث حاجه خاصنا نعرفوا شكون هي زد. غادي نمشي وحده وحده وبشويه علينا، صافي ساهل هذا الشيء، هادشي راه بسيط. الوغ غو سي كوا سا غو؟ حيت تسمع غو هي ديك المسافه اللي ما بين لاكس او ام، لا ديستونس اونتر لا ديستونس دو ان بوان ام. احنا باش نفهموها مزيان، لا ديستونس دو ان بوان ام الاكس او زد، يعني المسافه ما بين ام و زد. هذه هي غو، ها هي ام او زد هي غو، هي غو، هي المسافه ما بين ام و كتسمى غو. سهله بزاف. الوغ غنكتبوها هنايا، هي المسافه اللي ما بين او ام صغيره، هي المسافه اللي هنا، وهي المسافه حتى هي، لان هذه راه كنديرو بروجيكسيون عليها، لان المسافه اش ام، اش ام. سي بيان. الوغ اش كتسمى هاد غو؟ هادي كتسمى لو غايون. لو غايون، علاش لو غايون؟ لان عندنا هنا دائره، هاد غو هادي هي لو غايون ديال هاد الدائره هادي. لو غايون، لو غايون بولير. بولير يعني الا قالك البروف كالكولي لو غايون بولير، خاصك تعرف له ان هي غو. سي بيان. الوغ دابا نشوفو بولير. كتعرف شكون هو بولير؟ هو كوردوني بحال قلتي كوردوني بولير. كنعرفو كوردوني، ما فهمتوش كوردوني بولير وهو على هذا الشكل هذا، هو اللي كيكون ما بين اكس و ايكغيك، يعني دو لاكس، ما كيكونش الثالث. الوغ بحال هاد لابلا اللي كنقولو او اكس او اكس او ايكغيك، هذا كيتسمى بولير. علاش؟ لان كندرسو واحد البوان ام في هاد اللاكس هذا بوحدو ام. ندير واحد المراجعه بسيطه باش لان هذا مهم في هاد البارتي هادي، مهمه في ميكانيك دو بوان ماتيريال. الوغ عندنا تيتا هنايا. الوغ هنا الا درنا الاسقاط في هاد البوان هادي، هاد المسافه هادي كتسمى اكس، وهاد المسافه هادي كنديرو الاسقاط كتسمى ايكغيك. الوغ عندنا كيكون عندنا واحد فيكتور اونيتير ديال هذا او اكس، هادشي راه قلنا شحال هادي، وهنا او ايكغيك كما العاده. الوغ المسافه او ام شحال كتساوي الا درنا الاسقاط على هاد كوردوني بولير؟ الوغ كيساوي لنا اكس او اكس بلس ايكغيك او ايكغيك. سي بيان. الوغ نقدروا نجبدوا اكس و ايكغيك الا بغيتو، ساهلين بزاف. الوغ هادي باش نفهمو مزيان نحطو هذا، نجبدو هاد البارتي هادي نحطوها هنايا مثلث باش تفهمو مزيان هاد التويشيه، لانها ضروريه. عندنا هنا تيتا، حنا بغينا نحسبو هاد المسافه هادي اكس، ها هي عندنا هادي اكس، وهادي هي ار، نسميو هادي ار. سي بيان، هادي هي ار، نسميوها ار. هاد المسافه ما بين او اوريجين مع بوان ام سميناها ار، هي هادي بوان ام. الوغ اش بغينا حنا؟ بغينا هاد اكس هادي ساهله. الوغ كوس، كوس تيتا، لانها كاينه هنايا لاصقه مع الكوس، يعني كنقولوا كوس تيتا لاصقه مع الزاويه، كنقولوا كوس تيتا ايكال اكس على ايكغيك. يعني ان اكس يعني شحال كتساوي اكس من ديك المعادله؟ كتساوي ار كوس تيتا. هادشي تخدموه بزاف في الميكانيك دو بوان ماتيريال، غير ركز معايا. الوغ نشوفوا السينوس ديالنا كيفاش، نشوفوا كيفاش نديرو هنا، لان تعطينا السينوس. عندنا تيتا، تيتا هنا هي هادي، نديرو هكا. حنا بغينا هاد ايكغيك، ايكغيك هو اللي قدام الزاويه، حيت كيكون قدام الزاويه كنقولوا السينوس، كنحسبوها بالسينوس. وهادي ار، يعني انها سينوس، سينوس تيتا ايكال ار ايكال اكس، اكس اللي بغينا نحسبو هنا على ار. الوغ ايكغيك، عفوا هادي راه ايكغيك اللي بغينا نحسبو هنا، ماشي هادي المقابل.
مقابل على الوتر، ولا اش كيقولوا له بحال هكا الا بالتاخر y على x، يعني y ايكال ار سينيس تيتا. هاد البارتيات هادو ديال المثلث وكذا ضبطوهم مزيان، لانك غتشوف غتبقى تخدم بهم غير هما في الميكانيك دو بوين ماتيريال. الوغ هاد البارتي درنا واحد الرابيل بسيط بالنسبه لهاد البولير. نكملو دابا الكور ديالنا. الوغ فاش وصلنا لو ساليناها توجور بوزيتيف، ستريكتومون بوزيتيف، امبوسيبل انها تكون نيجاتيف، ديما كتكون موجبه. سي بيان، لان المسافه لا ديستونس توجور بوزيتيف، امبوسيبل انك تلقى ديستونس اي نيجاتيف. الوغ غادي نشوفو دابا لا دوزيام تيتا. لا سا سي انغل دو بولير. الوغ كتسمى هادي لونغل بولير، وكتكون هي هنايا، ها هي كتكون ما بين او اكس او ام صغيره تيتا. نكتبوها هنايا باش ما تيتا كتكون ما بين اكس هنا فيتر اونيتير او اكس او ام صغيره، هي الزاويه هذه هي اللي كتدورنا البوان ام، الحركه ديال البوان ام. الوغ هذه كتكون محصوره، هاد التيتا هادي كتكون محصوره ما بين زيرو و بي سيغ دي، لان كدير دائره يعني دو بي دو بي سيركل، يعني انها كدير حركه نتاع دائره. الوغ هادشي مهم بزاف، واخا ساهل ولكن مهم خاصنا نعرفوه، ضروري انني ندوز فيه عاد باش اننا نمشيو للبارتيات اللي فيهم لو كالكول وكذا والمسائل. الوغ غنشوفو الزيد شكون هي. الزيد سهله، ها هي الزيد هي ام هي المسافه ام و ام كبيره، اللي هي الزيد. سي بيان. الوغ هاد البارتي ساليناها، قلنا ان 3 بارامتر اساسيين خاصنا نعرفوهم هما ديما الا عطاك البروف في التمرين لو كوردوني سيلندريك رسم له هاد الخوا هادو بعدا، لان هاد الخوا باش غنخدمو ما كاينش شي حاجه اخرى باش غنخدمو بها، يعني هاد الخوا الا ضبطتيهم مزيان راك ماشي معنا مزيان. سي بيان. دابا نشوفو البارتيات الثانيه شنو نشوفو فيها. نمحيو هاد البارتي هادي، فهمنا تيتا، فهمنا زد. دابا نشوفو كيفاش غادي نلقاو لا باز ديال السيلندريك. هاد البارتي هادي حل معايا دماغك باش بشويه باش نفهمو كيفاش غادي نلقاو هاد لا باز. نشوفو كارتيزيان، ياك فهمنا كارتيزيان نعاودوه باش اننا نفهمو هذا مزيان، لان الا درت لكم في ساعه سيلندريك راه ما تفهمش كيفاش اننا لقينا كارتيزيان. الوغ كارتيزيان عندنا واحد داك الرابور 0 اكس y زد، سي بيان لي باغ واحد الباز. هاد الباز لقيناه كيساوي او اكس او y او زد، متفقين معاه؟ سي بيان. الوغ لقيناه كي او اكس او y او زد. الوغ لقينا هذا فيكس يعني انه لقينا فيكس. كيديروا لقاوها بعدا كاين واحد الحاجه كتسمى لا ليني دو كوردوني، الخطوط نتاع لا ليني هكا دو كوردوني سي بيان. هاد لا ليني دو كوردوني اون كوردوني كارتيزيان ركز معايا. دو كوردوني كارتيزيان شكون هما؟ دابا جاو تقاد هذا، دابا عندنا اكس عندنا y اكس زد في كارتيزيان، عندنا البوان ام اللي كندرسو. الوغ الخطوط ديال لا ليني دو كوردوني هما هادو، لقيناهم انهم نيت هما y هو الخط النيت، هو نفسو نيت الخطوط ديال لا ليني، يعني هنا لقينا انها كتمشي او y. الوغ او y لانها بحال في الخطوط لا ليني. الوغ الزيت حتى هو نفس الحاجه، لقينا هنا او زد. الوغ استنتجنا او زد حتى الاخرى حتى اكس، هنا اي اكس استنتجنا او اكس وقلنا ان هذه هي او اكس. سي بيان. هادو هما لا ليني حيت كتلقاهم الوغ كتحدد لا باز ديالك. دابا تفهموا هادشي حيت نوصلوا للسيلندريك. دابا نشوفوا كي داروا لقاوها في السيلندريك. سي بيان.
الوغ نحيو هذا باش نفهمو مزيان. الوغ عندنا لو كوردوني سيلندريك، عندنا لو كوردوني سيلندريك ار كوردوني سيلندريك. شكون هو كوردوني سيلندريك بعدا؟ كوردوني سيلندريك كوردوني نكتبو سي هكا كنعاودوني سيلندريك او ديما اوريجين في الكوردوني. الوغ دوك لو بارامتر ثلاثه اللي درسنا هما لو كوردوني اللي عندنا، عندنا غو وعندنا تيتا وعندنا زد. سي بيان، هادو هما لو كوردوني سيلندريك. هادو لي با واحد الباز. هاد الباز هو اللي بغينا نلقاوه. باش نلقاوه قلنا خاصنا نديرو داك لا لين دو كوردوني باش نحددو لا لين دو كوردوني بالنسبه لهنا، بالنسبه لهاد السيلندريك هذا. الوغ اول حاجه نشوفوا الحركه نتاع هاد غو هادي. اول حاجه الحركه ديال غو، الحركه ديال غو كتكون غير في هاد اللاكس هذا ديال غو هذا في الطول من او ام، من او ام كيما شوف هنا من اش لام كتمشي من هنا، تقدر تكون في هاد البوان هنا هنا كتمشي وتجي. يعني هاد لو كوردوني لا ليني ديال هذا هو هذا هو لا لين. احنا حددنا لا لين الاول. هذا لا لين شكون اللي يكون فيكس فيه هو كيكون فيكس فيه تيتا، الزاويه كتكون فيكس ما كتحركش، حيت كيتحرك هذا ما كتحركش. و الزد يعني انهم كيكونوا هادو كونستونت، عفوا كونستونت ثابت ما كيتغيرش ماشي فاريابل. اما بالنسبه لغو هنايا في هذه الحاله كتكون فاريابل كتحرك في هذه البلاصه. احنا حددنا الخط الاول سي بيان. الوغ الخط الثاني نشوفوا ديال الزد حيت كتكون فاريابل. الزد تقدر تكون هنا تقدر تكون هنا، يعني هاد اللاكس هذا تقدر تكون الزد هنايا هنا، يعني هاد اللاكس هذا هو لا ليني ديال الزد. سي بيان. الوغ هادي شكون هو؟ حيت كتكون غو فيكس او تيتا. سي بيان. الوغ بقى لنا لا ديرنيير عندنا هو تيتا حيت كتكون فاريابل كتغير، يعني كتمشي هكا، يعني انها كتمشي في هذا الاتجاه هذا الاتجاه. هذه هي تيتا حيت كتمشي هذا الاتجاه. اشنو كيكون عندنا غو و زد كونستونت، يعني ان هذه هي الاتجاه ديالها كتكون بحال هكا مع الدائره، لانها انجولار كتكون كتحرك على شكل دائره. الو دابا ساهلين، دابا نحددوا لا باز اللي عندنا. اول باز عندنا ديما زيرو، كنسبقوا زيرو. اول حاجه عندنا هنايا وهي ديال غو ها هي، يعني اننا كنحددوا ها هي غو. سي بيان. الوغ الاولى لقيناها، يعني الا درنا البوان اس غادي البوان ام اش هنا، يعني غو هي هادي غو. سي بيان. الوغ او تيتا غنكتبوها هنايا. عندنا او تيتا كتكون هكا، يعني الاتجاه ديالها هكا او تيتا، لان لا لين دو كوردوني داير هكا. سي بيان. او ديغنيغ لا لين داير هكا، يعني انه كتكون او زد دايره بحال هكا. سي بيان. هنا او تيتا وهنا او زد. نكتبوها هنا مزيان، يعني لا باز اللي عطانا هو زيرو او او تيتا او زد. سي بيان. احنا لقينا لو كوردوني ديالنا. هادشي ما هاد لا لين وكذا باش تفهموا كيفاش تجبدوا. اما نتوما خاصكم تعقلوا غير على هادو عقلوا عليهم الاتجاهات ديالهم. انا درت لكم غير هكا باش ما تنساوش الاتجاهات ديالهم. الا مشيتي لهذاك، الا مشيتي ليكزام وتنسى لك فين كاين واش اوغو او تيتا او في ولا شنو كاين، لان غادي ندخلوا السيلندريك حتى هما نفس العلاقات بحال هكا يتشابهوا، يعني انك ترسم هذا وكتشوف الحركه ديال البوان وكتشوف وكتحط لي هاد لا لين ديال لو كوردوني وكتحدد لي هادو اوغو او تيتا او زد. اما بالامكان ديالي ان نشرح لكم هاد البارتيه بلا ما نشرح لكم لا لين، لان غادي يكون بس الكور مع هذا غادي يطول الكور شويه، ولكن ضروري انكم باش انكم تشدوا مزيان الميكانيك دو بوين ماتيريال. الو وصلنا هذا، وهذا ديما باز اوتومونو ديريكت اوتو نورمي ديريكت. سي بيان، يعني ان هذا باز اورتو
نرمي ديريكت سي بيان. بالنسبه لهاد البارتي هادي ساليناها. اشنو باقي نحسبوا لا فيتاس واكسيلراسيون والمسائل غادي نخليوه الفيديو الثاني ان شاء الله ونكملوا لو كوردوني سيلندريك. كنا باغيين اننا نديروه في فيديو واحد، ولكن بحكم انه طويل بزاف هذا السيلندريك باش تفهموه بروفيسيونيل نقسموه لجوج فيديوهات احسن. الفيديو الجاي ان شاء الله يكون تما واحد الابليكاسيون ديال المات طاقه او ام، كيفاش نحسبوا الزيت، كيفاش نحسبوا لو اكسيلراسيون اكسيتيرا. بالنسبه لهاد لو كوردوني سيلندريك هكا كيكتب الرابور ديالو، رابور سيلندريك او تيتا زد عقلوا عليها. الوغ لا باز ديالهم هو او تيتا او زد، ساهل لا باز باش تحفظوه. الوغ هذا بالنسبه لهاد البارتي اللي شرحنا، هاد البارتي اللي شرحناها غير باش انك ما تنساش هاد التويشيه هادي، باش غير مناش جبدوها كي داروا جبدوا هاد اوغو تيتا زد. هاد البارتي تحت هاد البارتي الا فهمتيها مزيان راك صافي، راك فهمتي سيلندريك مزيان. لان هاد البارتي كان بالامكان ديالي انني ما نحطش هاد البارتي هادي ديال لا ليني دو كوردوني. هاد لا لين دو كوردوني هما اللي كيوريوك كيفاش انك تحط اوغو تيتا زد اكزاكتومون صحاح. يعني هاد لا لين هي درتها باش انكم ما تنساوش كيفاش انها كترسم لنا اوغو تيتا او زد فالسيلندريك. حيت الان مازال ما درنا والو، حيت الان غير فهمنا كيفاش كتمشي الحركه ديال السيلندريك وكذا. الفيديو الثاني غادي يكون الخدمه ديال بصح فيكتور ومسائل اكسيلراسيون وكذا. عليها قسمنا علاش لانه طويل بزاف. نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.